واش داير مرحبا بكم فيديو جديد فلوق جديد الساعه جديده خرج محمد في هذا الفيديو هذا اللي غنضربوا ضويره في مدينه تيفلت على سقفكم هذا الريح الاخوان باقي داك الريح. المهم دابا يلاه فقد دابا شويه الفيديو حتى يجي حتى واحد الفلوق ديال السبيتو. كاين واحد الجو الله هربان انا نطلع شوفوا كاين واحد الجو اللي هربان حقا اللي ناضي وما خرجوا نضربوا شي دويره في تيفلت وغتشوفوا كلشي قدام عينيكم. انا سقسمت في صدري ما نهضرش غتشوفوا تيفلت كي دايره الناس اللي باغيه تجي تيفلت ولا مرحبا بكم في تيفلت. المهم انا دابا نشوف بحال الساعه 1:08 دقائق هاي ما عرفتش بان لكم ديجا نفقت يلاه مع 12 فقت ما بغيتش نوض نصور لكم على المهم غادي يجيو هذاك الوقت الاول جاو مولين. شوف المهم دابا غنمشي نشوفوا الاخوان دابا غنمشيو نضربوا نلبسوا حوايجنا نمشيو نقلبوا على بيكالا ونمشيو نضربوا دويره في تيفلت. تكون شي دويره اللي ناضيه هربانه وضروري ما نطلعوا شي بلايص اللي زوينين عاوتاني وان شاء الله جاي الجديد وبزاف الحوايج ان شاء الله في الطريق. انما الاخوان دابا الفيديو ديال الاخر ديال ديك سميتو مشيت لي قاسم ديال الجو برو الفيديو ديال الجو برو كيتشارجا دابا راه وصل فيه 63. عرفتي الاخوان يومين وكنحطو كيتشارجا كاين مشكل في الويفي ديجا كتبغي نحطو لكم قبل ساعه ما مكتبش. المهم دابا باش منطولش عليكم في الهضره قبل ما تبع الفيديو خلي واحد كومونتير شي لايك شي ابوني على بركه الله نمشيو نبداو الفلوق. اي تعالى يا اخوان